يا بختك قاعد كده لا مؤاخذة والدنيا بتمطر ومصيف، يعني على رأي الأستاذة أليسيا لما قالت لك أواخر الشتاء، يعني الجو حر حلوين بس في مطرة ما ناخدش برد. الجيبة برضو هي اللي خلتك تنزلك انزلاك فرجوحي كده لا مؤاخذة. اتفرجحت يا مفرجح. عادي محدش شافك، ده انا بس والمتابعين بتوعي، واحنا كده اصلا سرنا كبير ما بنقولش لحد اللي احنا بنشوفه، صح ولا غلط؟ اوعى تكونوا بتقولوا لحد، مش عايزين حد يعرف.